شو مفكرين حالكم عم بتسووا؟ شو عم تعملوا؟ عم بتدوروا على الثيران، مفكرين انه اجت من السماء، نزلت بالمظلات. فعلا انتوا عالم اغبياء، اغبياء. ما في شيء بينزل من السماء، ما في شيء بينزل من المظلات. الثيران اجت من محل قريب، قريب كثير، قريب كثير منكم. دوروا عليها منيح، ما رح تلاقوها بعد، بس دوروا عليها منيح قبل ما تاكلكم. ورح تاكلكم. وقف يا ابن الحرام، بده يهرب، وقف. لك زلمة ضيف، لك زلمة ما مراد. سمية، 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 أنا عرفت الثيران. يا الله، كيف كانت غايبة عن ذهني، كيف كانت غايبة عن ذهني هاي. أنا عرفت الثيران من ايش يا دكتورة؟ من وين؟ سمية، اجوا من جواتنا. شو عم تحكي؟ من جواتنا، من جوات العالم اللي بتحب تاكل كل شيء. والله دكتورة، امبارح أنا حلمت انه كل العالم صار ثيران، وانا صرت فار، وانت صرتي فارة، حتى فرج. مين فرج؟ فرج، فرج. طول عمري بحلم يكون عندي ولد صغير سميه فرج. فرج بفكر رح يستنوه لحتى يجي. دكتور ما رح يستنوه، إذا هربنا هسه جوزنا وهربنا مش رح نلحق الثيران تعمل شيء، لازم نستمر دكتورة، لازم نستمر. انت مفكر انه بنقدر نحب ونتجوز ونجيب فرج على كتافنا فار؟ لا دكتورة مشان هيك، مشان هيك دكتورة ما في وقت، ما في وقت دكتورة، لازم نستمر. يلا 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 دكتورة يلا.